السلام عليكم الاخوان، تبارك الله عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله يكون كلشي مزيان. وتحياتي خوتنا المغاربة كاملين اللي كيتابعونا داخل الوطن وخارج الوطن. الاخوان، هذا النهار ان شاء الله غادي نشاركوا معكم واحد الشقة نتاع الدراوش، شقه مزيونه ما بيهاش، يعني شقه مزيانه الصراحة الخوت. كتواجد هنايا في مدينة قرية بالذات، في التعاونية ديال الفتح، قريب الجامع. كما كتشوفوا راه هي الجامع، راه قريب الجامع. ها انتم الخوت، الباب هي هادي منين كنطلعوا للدار. وبالنسبة للبحر يعني la plage راه قريبه، 5 دقائق الا كنتو يعني بالطوموبيل، 5 دقائق راكم في البحر. اما الناس اللي بغات تمشي على رجليها راه عندكم 4 ساعة كاع بالحساب تكونوا في la plage. وتابعونا ان شاء الله نشاركوا معكم شوية الاجواء هنايا في الدار. مش مني غاية ما عزن، كنت تقريبا غاية ما زغت باش هذا يتفهم مليح. كنت شارك ان شاء الله في الداثات قد توجد في التعاونية ني غاوما زافي تمزيده قوم تمزيده الفتح وثاد الثانيتي اكم نشارك ان شاء الله في الداث وقيمتها كي غاية ما عزن. هانتوما الخوت، الدخيله ديال الدار هي هادي كما كتشوفوا، ما مشتواره ما يتما عزن. الدروج اقوم دوانيتي، اقوم دخل انت الداث تانيتي الداث ما بيهاش الخوت. كما كتشوفوا الدروج هو هذا ديال ديك الدار، يعني الشقة. الناس اللي بغات تكري فمرحبا بكم، الناس اللي بغات تخيم تجي هنا la plage، راه la plage قريب كما قلت لكم، وكلشي متوفر هنايا. كاين restaurants، كاين القهاوي، المسجد، وكاين طاكسيات، المهم كلشي موجود. وبالنسبة للدويره راه هي هذه كما كتشوفوا، هذا هي الباب ديالها، كتواجد في premier étage. هاد الدخيله ديال الدار هي هذه، وبقاو معايا. ها انتم الخوت، بسم الله توكلنا على الله. ها انتم واحد البيت الاول، ها هو البيت الاول كما كتشوفوا الخوت. ها انتم ها البيت الاول، وها وسط الدار بحال صالون بحال وسط الدار. المهم ها هو كما كتشوفوه راه كيتواجد هنايا في الدخيله ديال الباب. ها الباب وها هي وسط الدار كما كتشوفوا، وها هي بحال نقولوا salle à manger ولا صالون، وممكن كل واحد شنو كيقول ليها. كما كتشوفوا عندها باركون يعني مهوي، يعني ما كاينش الصهد. هانتوما ها الباركون ديالو، الباركو كاين حتى الحوانت هنايا، راه كلشي قريب كلشي متوفر. هانتوما الخوت كما كتشوفوا راه هي الحانوت قريبه، يعني كلشي موجود هنايا. والطريق الرئيسية كما كتشوفوا الحانوت راه هي قريبه كما كتشوفوا الخوت. ها انتم الخوت كما قلت لكم كاين بلازما، كاين فين يجلس بنادم، فين يتغدى وفين يتعشى كما كتشوفوا الخوت. وكاين عاود هنايا ها واحد البيت اخر عاود كما كتشوفوا ما شاء الله، فيه la clim، clima، الى يعني جا بنادم جا الصهد مثلا بغى يشعل clima راه كاينه كما كتشوفوا. وكما قلت لكم ها هي القامة هي هذه. وكاين ماريو عاود، هو الماريو كما كتشوفوا الخوت. وكاين عاود la cuisine، ها هي la cuisine اخوتي العزاز، هي هذه، ها هي la cuisine ما شاء الله، فيها الطبيله ديالها وفيها ال matériel، المواعن، المهم كلشي متوفر. يعني الدار مفرشه وفيها ال chauffe-eau ها هو كما كتشوفوا، والثلاجه ولا lavadora كما كتشوفوا الخوتي العزاز، هاي lavadora ثلاجه. يعني الدار ما بيهاش، الدار تبارك الله مزيانه والثمن جد مناسب. وبالنسبة اي استفسار فمرحبا بكم. هاد الدوش عاود كما كتشوفوا، هاد الدوش الاولانية اعزكم الله، وهاد الدوش الثانية، يعني فيها جوج دوتشات. وها هو واحد البيت اخر كما كتشوفوا، ها هو واحد البيت اخر، ها هو خوتي العزاز البيت اخر. وكاين واحد البيت اخر ما وريتهمش لكم اخوتي، هو هنايا عاود هو هذا، ها واحد البيت اخر كما كتشوفوا اخوتي العزاز. يعني كاين 3 د البيوت، كاين 3 د البيوت وجوج دوتشات وسط الدار. وصالون راه هو وكوزينه، يعني الدار تبارك الله ما شاء الله دار كبيرة وقريبه la plage، كلشي متوفر هنايا، كاين transport، كاين الحوانات، كاين مهم جميع المسائل كاينه، ما غاديش تحرف لكم، راكم في الوسط ديال المدينة والثمن راه جد مناسب. وواحد المسالة خوتي العزاز، كيكري هاد مول الدار العائلات، الناس محترمين وصافي، ما كيكريش من الناس من الطرف، يعني الناس العائلة، الناس اللي عندهم الوليدات وكيكونوا محترمين، هادوك هو اللي كيكري ليهم هاد مول الدار. اما نقولوا الزفريه لا، باش تعرفوا شنو كاين، كيكري غير الناس العائلة. والدار تبارك الله راه كبيرة وكلشي متوفر فيها، la plage راه قريب. الا جينا نحسبوا المسافة ديال la plage راه تقريبا واحد كيلومتر ونص اللي غنقولوا من la plage، تقريبا كيلومتر ونص، ماشي بزاف. والنمره ديال مول الدار غادي نخليها لكم في هذا الفيديو خوتي العزاز، اللي بغى اي استفسار فمرحبا بكم، خليو التعليق ولا دخلوا عند النمرة تواصلوا direct. كما قلت لكم راه كتواجد الدار في تعاونية الفتح، غادي نخلي لكم النمرة ديال مول الدار ان شاء الله. نقرب شوية غير مازيغت ماشي مني غايت ما عزن، يعني تدات تبارك الله تمقران مفرشه ديس كوزينه ديس دوش ديس، يعني مفرشه ديس كلشي، يعني هو تحدي ديج نحاش تسم سيفاسن خوان تسم غاس كومبرانوم وصافي. والثمن يعني جد مناسب يت ما عزن، ما مش توارام ني غاو مقوم هدات تمقرات، يعني ديس قوم كليما ديس كلشي، قوم قامه كليما نيغوم ديس الماريو، يعني تدات تبارك الله مفرشه ديس كلشي، ديس بلازما ديس الحوايج الكوزينة ديس لافادورا النبيره وتحتاج مليش نحش حتى سما تسمى طايح صافي. يتما عزنا نمشيو مني اقاوم ما راه خصها تفسام مثلا عروض قغازانيتي شطاط ندانيتي. كما كتشوفوا خوتي العزاز راه عندهم البلاصة فين كينشروا الحوايج، عنده هنايا كما كتشوفوا يعني في ال patio كما كتشوفوا فين كنشروا الحوايج هنايا. والدار راه فيها جوج façade ات، راه ماشي façade وحده، فيها هاد ال façade كما كتشوفوا راه كيشوف من هاد الجهة ديال الطريق، وبالنسبة لل façade الثاني راه كيشوف من جهة اخرى، من جهة منين كتدخل من الباب. ها هو ال façade اخر هو هذا خوتي العزاز كما كتشوفوا. ها انتم الخوت راه هي الجامعة كتبان من هنايا. ها انتم اخوتي، يعني الدار تبارك الله كبيرة، الناس اللي بغات تكري مرحبا بكم، الناس اللي بغات تكري فيما كانوا داخل الوطن وخارج الوطن فمرحبا بكم اخوتي العزاز. عندنا هنايا في القرية، والثمن راه ما غاديش تحرف لكم في الثمن، يعني مول الدار الله يعمرها سلعه كما كتشوفوا. وهنايا اخوتي العزاز نختموا لكم هذا الفيديو، كنتمنى يعني تبارطاجيو الفيديو وتعطيونا les likes وتشتركوا في القناة فضلا وليس امرا، الله يجزيكم بالخير. ايثما عزان ذا نتقود غير نهاية الفيديو، نتشكرك ني وطاس خل المتابعة نوام، تمني غتبارطاجي ونخص ديزا قارية، فمرحبا بكم ايثما عزان، مرحبا بكم اخوتي فيما كنتو داخل الوطن وخارج الوطن. وبالنسبة هاد القرية راه كتواجد في اقليم الناظور، من الناظور لهنايا تقريبا واحد 27 كيلومتر ديال الطريق، تقريبا 27 كيلومتر. الا بغيتو تجيو في الطاكسي كتجيو ب 13 دراهم، والا بغيتو تجيو في الطوبيس يعني ترامبيه ولا الطوبيس كتسمى ب 7 دراهم باش كتجيو. وهذا الشيء اللي كاين اخوتي العزاز، وسمحوا لينا الا طولنا عليكم في الفيديو. وهنا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو، شكرا لكم على المتابعة ديالكم وتحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.